وشفنج هذا. بسم الله. 500 غرام ديال la farine، 10 غرام ملحه، 10 غرام سنيده و10 غرام خميره فورية انجل اللي كتخمينا بسرعه. الماء عينينا ميزان على حساب la farine واش كتشرب ولا لا. انا هنا عندي 400 غرام ديال الماء، نكب النص والنص غادي نشربو من بعد. انا راه ما غاديش نعجن بها بيديا نبقى نضرب في العجين، غادي نعجن بالماكينه خفا زربان. غادي نخليها كتعجن 10 دقائق حتى تعطيني الخيط. بسم الله. ها هي ولات طرف واحد. نغطيوها بالسلوفان ونخليوها حتى يتضاعف الحجم ديالها. الحجم ديالها راه ولا fois 3، ماشي غتضاعف. بسم الله. شو على العجينة كي دايره. ديما كنفسد يدي بالماء ونهز واحد المقدار العجين بحال كي تيدير الشفاج اللي في الزنقة الحومه، ونقطع هذاك القياس. هنا كندير جوج مقالب، وحده ما فيهاش الزيت بزاف والعافية ديالها مهيله. بسم الله. ونحطو فيها الشفنجه ديالنا. صافي، ملي كتنشف هذه من التحت كنهزها كنديرها في المقله اللي فيها الزيت زايد، كنبقى نكب عليها الزيت من الفوق. ها الشفنجات ديالنا هما. هذا واحد الزلاق ديال الشفنج، هذا راه ماشي جبتو من السوق، راه مصوب في الدار.